السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هو الاحتفال بعيد المولد النبوي، ذكرى المولد النبوي الشريف، والمسجد الإبراهيمي مفتوح جميعا كل أروقته أمام المصلين المسلمين. ونحن ندخل من الباب الخلفي. الأيام العادية ممنوع للمسلمين أن يدخلوا هذا الباب. هذه غرفة الأذان. المؤذن يأتي يؤذن من هذه الغرفة، يأتي من منطقة الخاضعة للمصلين المسلمين، هي تكون مغلقة أمام المسلمين. يدخل المؤذن من الباب هذا الأمام، يأتي ليؤذن. هذا مقام سيدنا يعقوب عليه السلام. هذا مقام سيدنا يوسف عليه السلام. هذه منطقة تسمى اليوسفية. ندخل من هنا. هذا المكان أيضا يكون مع الإسرائيليين في الأيام العادية. اليوم مفتوح جميعا أمام المسلمين. هذا هو مقام سيدنا يعقوب من الداخل. هذا مقام سيدتنا زوجة سيدنا يعقوب لائقة عليه السلام. ندخل من هنا. هذا مقام سيدنا إبراهيم الخليل له. هذا هو مقام سيدنا إبراهيم من 3 جهات مكشوف. هنا ومن هنا. هذا هو مقام سيدنا إبراهيم الخليل عليه السلام. وهذا مقام سيدتنا سارة زوجة سيدنا إبراهيم عليه السلام. داخل. الآن نتوجه إلى الساحة الإسحاقية التي يوجد فيها مقام سيدنا إسحاق وزوجته سيدتنا رفقة. هذا هو مقام سيدتنا سارة. هذه الخارج تسمى الجولية. ندخل إلى الإسحاقية من هنا. هذه الساحة الإسحاقية يوجد فيها مقام سيدنا إسحاق وزوجته سيدتنا رفقة عليه السلام. كل المسجد الإبراهيمي مفتوح أمام المصلين المسلمين. هذا هو الغار الشريف. هذا هو الغار الشريف. هذه الفتحة. هذه الفتحة يوجد ضوء في الأسفل عند المغارة التي يوجد فيها قبور الأنبياء. تفتح من هنا ويوجد إضاءة داخلية. هذه مقام سيدنا إسحاق عليه السلام.
هذا مقام سيدتنا المعرفة. نرجع من المدخل الخلفي إلى مقام سيدنا إبراهيم الحريق. ثلاث شبابيك تؤدي إلى مقام سيدنا إبراهيم الحريق. هذه المنطقة التي دخلنا منها في الأول هي اليسرية. أروقة المسجد الإبراهيمي مفتوحة أمام المصلين المسلمين. اليوم احتفال ذكرى مولد النبوي الشريف. هذا هو منبر سيدنا صلاح الدين الأيوبي الذي جلبه من مصر، ولا يوجد فيه اسمان واحد، كله خشب من الخشب، طريقة فنية رائعة.